السلام عليكم. اليوم شفت واحد الفكرة رائعة عجبتني وحبيت نشاركها معكم. كلنا عندنا هذا العصير، الكاس ديال المطحنه ديال العصير، كنقولوا مولينكس. بعض المرات كيتكسر، كيضيع لنا، كيتهرس. نحيدوا هاد الغطاء، هاد القطعة اللي كتكون نحطوها في الجهاز. كنجيبوا اي قارورة كتكون عندنا السمك ديالها او الفتحة ديالها نفس الحجم ديال الكاس، مثل ما كتشوفوا تماما. ضروري ما غيكون عندكم واحد القاروره ديال الصلصه، ديال اي حاجة كانت عندكم فارغه، وغادي تحطوا هاد القطعة وشوفوا تماما، يعني كتسدوها بواحد الطريقة يعني سهلة وعمليه. وها هي كنحطوها وكتولي كتخدم عادي بحال الكاس ديال المطحنه تماما، كديبانيو بها. او تقدروا بعض المرات يكون عندكم كمية قليله شي عصير ولا شي حاجة وتستخدموا هذه الفكرة. نتمنى تكون عجبتكم.